بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا صحة جيدة في احسن الاحوال وبخير وعلى خير. اليوم جيت باش نشارك معكم هذا الاعتناء بالمنطقة الحساسة البنات. بالنسبة للبنات الاعتناء بالمنطقة الحساسة، وندوزو للعيالات. اول حاجة البنات هو اننا ملي غتجينا les règles غنكونوا يعني حنا مستعدين. اول حاجة غتلقانا اننا يعني كيف بغيت نقول لكم يعني الحلاقة نكونوا حالقين، حيت في الفترة ديال les règles ما غاديش نقدروا اننا نحلقوا المنطقة الحساسة، غادي نحلقوها. كيشدك الوجع البنات اللي كيشدهم الوجع فاش تجيهم les règles غادي ياخذوا القرفه. شدوا البنات القرفه، شدوا تقريبا واحد نص معلقه، طيبوا الماء مزيان طيب مزيان، وديروا نص معلقه وديروا عليها داك الماء وديروا عليها شوية السكر باش ما تجيكمش مسوسه ان سميتو، وغادي تخليوها حتى تبرد شوية، هي شوية خليوها ما حتى سخونة، شربوها البنات ولبسوا مزيان. هادشي باش تقدروا انكم تغطاو وتجنبوا الحوايج الباردين البنات. من الاحسن ما تشربوش الحوايج الباردين، اي حاجة باردة نعطيوها اتساع في الفترة ديال les règles. يعني في فترة les règles غنعطيو اي حاجة باردة نعطيوها اتساع. غادي نعودو نتوضاو بالماء دافي البنات، نتوما خصكم تعودوا توضاو بالماء دافي البنات ولا سخون، يمكن لكم انكم تديروه سخون ديروه. المهم منين كتفوتكم داك les règles، المرحلة ديال les règles منين كتكون فاتكم وبغيتو تدخلوا انكم يعني ما بعد les règles فاش تبغيو تغسلوا، غادي اول حاجة غتاخذوا ليا البصله، ها هي القشور البصله، هذوك القشور غتاخذوا قشور البصله، خزامة والشيح، غادي تسخنوهم مزيان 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 مزيان، هي تسخنوهم في المقله تيكونوا طيبين البنات. غتشدوهم ديروهم في زويف وتحطوهم في البلاصة المنطقة الحساسة. هذه اول حاجة. قبل ما ديروها غادي منين تكونوا ساليتو من les règles، يعني غادي تكونوا نتوما déjà دايرين الخزامه والشيح، دايرين الخزامه والشيح سخان طايبين طايبين طايبين، وممكن انكم تعودوا ديروهم في قرعه وتحطوهم في الثلاجة، وقت ما بغيتي تدخلي للطواليت تخوي شوية في كاسرونه تسخنيه مزيان وتدخلوا وتوضاو به. منها كيحيد الروائح الكريهة، منها كيعطيك ديك السخونيه، كتطلعك ديك السخونيه انك مرة على مرة فاش تجيك les règles كتنقص عليك ديك البرودة بزاف، كتنقص عليكم. ومنها البنات انكم كتعتنيو بديك المنطقة يعني الحساسة. هادو اول حاجة. ملي غادي نمشيو للحمام وغادي نغسلو وغادي نساليو البنات، اول حاجة انه هذا خصو يكون عند اي وحده، اي وحده خصو يكون عندها هاد مسك الطهارة. واعرة البنات، عرفتي واحد الريحة فيه، واحد الريحة كيخلي رائعة. راه داير هي 30 درهم البنات، 30 درهم. الا تيكذبوا عليكم ويقولوا لكم شي ثمن خيالي، 30 درهم البنات. عرفتي هي ريحته كتعطيك واحد الريحة واعرة، يعني خالي من الكحول، خالي من بزاف ديال الحوايج اللي يقدروا انهم يضروكم. نتوما اصلا غادي تدهنوا بهم، ماشي غادي ديروه من الداخل، يعني راه من برا ومن الجنيبات عندكم غديروه البنات، وكيبيض البلايص تيبيضهم، وفيه واحد الرائحة واعرة يا البنات. ها نوريه لكم، شفتوه هو داير كي الحليبه البنات، وقاسح هو شوية، ولكن البنات راه رائع. تصوروا انكم تديروه تتغسلوا وتمسحوا وتتبقى الريحة ديالو واعر، وكيبقى لكم راه 30 درهم راه تبقى لكم. علاش؟ حيت ما غديروش يوميا البنات، غديروه جوج المرات في السيمانة. هاد مسك الطهارة جوج المرات اللي غديروه في السيمانة. عندنا ثاني هاد الرشاشه، هاد السبراي، كيقولوا لها سبراي. المهم انايا هاد السبراي انا كنت خديتها من اوريفلام، كنت كنديرها، كنت كان حتى هي ملي كتوضاي كتصوتيها بحال هكا، اي بحال هكا كتصوتي، كيخلي واحد الريحة زوينة في الكيلوط ديالك، وكيخليك ان حتى واحد ما يعايرك، حتى واحد ما يعايرك بانك ماشي نقية وماشي سميتو. هاد الجوج ضروري يكونوا عندكم. هادي ماشي بالضرورة انها تكون من نفس la marque، ممكن اي marque تكون عندكم. المهم هاد الجوج خصهم ضروري يكونوا عندكم. والجل ديال لودون البنات، بالنسبة للبنات ديروا هيبيتادين. بيتادين. عرفتوا بيتادين؟ هو باش تعودوا ديروا الماء سخون وديروا فيه واحد المعلقة تقريبا ديال البيتادين وتعودوا توضاو به. راه واعر البنات، واعر واعر واعر. انا عندي واحد الجيل كنت خديته من ال pharmacien، حتى هو ديال l'eau وديال الحكة وديال سميتو. كانوا قالوا لي يوم جوج المرات في النهار، ولكن انا من بعد ما بريت يعني وليت كنستعملو غير جوج مرات في السيمانه. كنستعمل هذا مرة في السيمانة ونستعمل هذا جوج المرات في السيمانة. البنات راه رائع. راه عرفتوا اللي مزوجين بعدا هذا خصو يكون عندكم. هذا اللي مزوجه خصو يكون عندها. هذا واعر البنات، واعر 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 واعر. ما تخلي حتى حد تيقول عليك موسخه، ما تخلي حتى حد تيقول عليك ماشي نقيه. ما تخلي ب 30 درهم البنات، لا غلا على مسكين. 30 درهم، 30 درهم راه كناكلوها حنايا طاكوس، نجمعوها اختي ونمشيو نشريو بها. هذا راه تيخلي واحد الريحة رائعة البنات. راه ما عرفتش كيفاش نقول لكم، ولكن عرفتي هي ريحته راه واخا تغسلوا توضاو وتعاوتاني تغسلوا غيبقى في حوايجكم، غيبقى في الكيلوط، واخا تبدلوه غيبقى في سميتو في الجسم ديالكم، حيت رائع وفعلا رهيب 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 رهيب، واعر البنات. نتمنى انني فدتكم. فكرتوني على العيالات. بالنسبة للعيالات حتى هما راه يديروا نفس الطريقة ديال الخزامه، حيت قلت لكم البنات يعني بحال البنات بحال العيالات. العيالات غديروها منين تكونوا بغيتو تنعسوا على ظهركم، غديروهم في زويف وغادي تكاو باش ديك السخونيه تطلعكم البنات. منها كتنقي لكم الوالده، ومنها واخا اصلا الوالدة راه كتنقي راسها براسها، يعني باش نكونوا متفقين الوالدة كتنقي راسها براسها، غير بعدا باش يعني كتعتني بهذيك المنطقة، سواء العيالات سواء البنات. بالنسبة لهادو راه تيستعملوهم كلشي، سواء البنات سواء العيالات، يعني عادي، حيت الرائحة يعني زكيه، يعني كما كنقولوا ريحه زوينة البنات. نشوفكم في فيديو جديد، تهلاو فراسكم وبسلام عليكم.